الآن كنا نسمى الآن، واحد يسمي نفسه شيعي، وواحد يسمي نفسه سني، وواحد يسمي نفسه كردي، وواحد يسمي نفسه يزيدي، وهذه ستقودنا إلى هاوية عميقة. الستينات، السبعينات، الثمانينات في العراق لم تكونوا طائفيين؟ لم تكن موجودة هذه. لم نكن نعرف هذا سني وهذا شيعي وهذا كردي وهذا عربي إلا بعد الاحتلال بأشهر. أذكر لك أنا حادثة أنا عشتها. تزوجت عام 93، وجاء القاضي ليعقد المهر بيني وبين زوجتي. جلس والدها الدكتور إبراهيم، وجلست أنا، وجلس أخي الكبير ممثلا عني، وجلس القاضي فرش أوراق. قال: أستاذ سعدون، على أي مذهب أعقد العقد؟ قلت له: والله لا أعرف أي مذهب. قلت: إبراهيم، الدكتور إبراهيم، قل يا مذهب. قال: والله أنا أستاذ سعدون هم ما أعرف. كنا لا نعرف هذه الأشياء. أنا واحد بعد سنوات عرفنا زوجتي سنية وأنا شيعي، بعد 20 سنة ذاك اليوم عرفنا. شعبنا لم يكن يعرف الطائفية أبدا.